Secure the bombs. Is active in this sector. Estimated device primed. Keep an eye. Ball reinforced. Razor wire is deployed. Just stop worrying about grenades. 10 seconds left. Deploy. Stay clear. 5 seconds left. Bomb locations are secure. Playing my trump card. الله عليكم، واحد على reinforce. كم شباب والله كم. احكي لك تخسر. Reinforce. Device set. Needle set. الشيء الخيمة من فوق. Upstairs. Kick me! Giving you a shot. Garage. Oh, upstairs, upstairs. Nice, nice. لعن خيري ما بعرف. خلاص ايش شخصية ضياء؟ حط trap هون انا، اول ما يجي عليه، اول ما يجي عليه حط. لا يا هذا trap. One OpFor remaining. Friendly is Nice work, nice work. Hostiles eliminated. ايه كيك ديك تدعسوا. هذا مسكر ضدنا مايكرو. والله منهم شباب، ضدنا كثير منهم. Shit، انا tag team عليه. ضدنا والله منهم يا ادم. يا نفوز علينا عشان شيلدات وينج ودوكايبي واشياء هيك بيض. مين اخذ يعني؟ اخذ Blitz؟ لا يا عمي، خد شي بتعرف تلعب فيه، احسن انك تاخذ شي toxic. يعني كل شوي كان حيخسر عشان نفس الشيء، ما بيعرف يلعب فيهم بس عم بياخذ كثير. اول مرة العب مع نفسي منهم. الكلام اللي كانوا cute. Need to use your drone to locate a bomb. Okay. ادم. خلينا نعمل clan. مع نفسك عشان كل ما نخسر يصلوا علينا. 10 seconds before insertion. ولا مع نفسك عشان كل ما نخسر يصلوا علينا. 5 seconds to go. A bomb must be located and defused. لانه يا عمي شو الوضع، يكون نفس كلنا نفس الاسم واخر نخسر ليه؟ لان ما في call. والله بيصلوا علينا ولا اللي حيصير يعني. وادو لتمينو. ادم انت بتعرف انه وادو رد عليه مرتين من قبل؟ انت؟ Stream قلت لي. لا. يا الله بيا ناطرك هيك على الشباك. لا لا تسوي فيك. اسف على الكلام الفاضي. You must recover the diffuser. You have located a bomb. حاول تفضل bomb تعمل plant هل objective بس هيك. ادم رقم كاميرتي ادم. Bomb has been located. The diffuser has been secured. Nice. جاب objective ثاني. ورن. في زلمة بيدخل من تحت. اهدى اهدى. خد لك. Spotted! فلش فلش. فروستي south stairs، south stairs فروست. OpFor last stop nice standing. Good job. OpFor eliminated. بتشيك معي. Easy easy easy. هذا شفت كيف جبت kill على الدوك؟ Yep والله كفو شفتهم كلهم. شو هاد؟ أنا ليش لسه متعود على ليش لسه متعود على season 3 بدايته هيك لما كنا نعمل EQ. ادم هلا. طلعت plat 1. لا بعد بقالي 5 game. يا عمي حسين كل ما يفتح المايك بحسه راكب هليكوبتر. يا عمي ولا كنت شغل مكيف على يساري ومكيف هونيك ومكيف مكيف هونيك. يا اخي كويت شو بدك تعمل؟ بس الواحد يحكي كلام هنيك. Use your drone to يا locate a bomb. عمي كويت شو بدك تعمل؟ مكيف بالهول، مكيف بالماستر، مكيف بال bomb. تعرف كل العلامات. يلا. هذا خبر عاجل على سناب. مكالمة شو؟ علامات شو بكرة؟ علامات الدور الثاني. والله طول. رياضيات وشو؟ جيولوجيا؟ شو؟ بس الرياضيات. 10 seconds before insertion. لا حسين مش لهالدرجة حرام عرفت؟ 5 seconds to go. حتى اساس الرياضيات كيف اقول لك صار فيه؟ انا ناجح. A bomb must be located and defused. اول جاي حمر الشكل من تحت. وما هي يا الله حظي. هذا ياخذ bomb. يا حلو بس push ما حدا كان ماسك اسهل شيء تعمل. Must recover the diffuser. ايه تركته. Diffuser has been secured. Activating it. يا حبيبي فوت على عاش هاد. Launching drone. اه Going in, going in, outside. You located a bomb. هذا كبيرة. ادم عندهم ميرا يا ادم. Changing max. يا شيل يا شيل ميرا. والله حقيرة ميرا. Setting traces thermotouch. يلا بسرعة ادم لا تكون هذا يلا. واحد بي ادم. ما بتعرف ما بتعرف ميرا ما بتعرف والله. اوه ماسك ميرا. Behind, behind, behind. Enemy located. Third floor. بسرعة بسرعة بسرعة. OpFor last stop اوه نسيت. The diffuser. امسك ميرا، امسك ميرا بدون. تراك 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 بدر بدر قدامك قدامك. لا انت ميت. فلش فلش flash flash flash. No no. He's right, left, left. left left. مش هيك يا عمي مش هيك. Friendly last stop. The diffuser has GG been recovered. GG GG. جاب جاب. حرام والله غلط علي. معنا حمار. يا ربي والله يضبطها منه. طب ما حطوا النسبة مثلا انت بتعرف انه 30% من صف 11 دور ثاني؟ لا ما حطوا مثلا نسبة انه 20% منهم نجحوا او شيء. حطوا لا لا لا، كانوا حاطين انه كم نسبة السقوط هالسنة، كل سنة بتزيد. كم النسبة؟ والله ما بعرف، بس كل سنة بتزيد عن الثانية او بتقل، والله نسيت. لا لا بتزيد شكلها. مان. شو؟ بس انا ان شاء الله ناجح بس. لا ليش ان شاء الله؟ انت مو متأكد من اجوبتك؟ لا انا متأكد بس ان شاء الله يعني. انا متوتر من الاخر، متأكد بس متوتر. متأكد؟ قلبك متأكد انه ما تخلص. هذا ضد غشاشين. غشاشين وين؟ ركزوا ركزوا بنقدر نفوز، هذا اهم. معانا ركز انت وسيبك، لا تعتمد عليهم ابدا. يا مش لوين انا طلعت وفالكري قدامه، قصدي ميرا اجت قدامه على الدرج، ما بعرف شو عم بيعمل فيوز. عم بنيف قال. ما منوب منوب يا هذا اللي معانا مرة. اقسم بالله عم اشيل نفس المي ليك، عندي 7 كيلو. فل انا الحظ زفت. كثير منوب كثير كثير. كده حتى خلاص خلص. يلا ركز. طبعا. مستر مايك لازم يفتح باب. مستر مايك فيها اصحابه. ال hatch soft اصلا. لا ال hatch soft، ال hatch soft. okay okay okay. Soft soft. تحت الامانة، افتح فوق الميرا على ال marker، على ال marker. You are here. You located a bomb. Planting. Planting planting. من الباب، من الباب، ما حدا بيحمي. يسارك ضياء، يسار. يا مش هيك والله، مش هيك. الاول لا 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 اصبر معي. ازوز مات، ازوز مات، ازوز مات. الثاني كان ال objective الثاني، مش اللي فيه ال bomb الثاني. ايش شمال شمال هلا، شمال شمال الو. Good job. اوه بتعرف انت كمان؟ ادم الحمد لله ضمننا شوي. كيف شاشة؟ شو شاشتك يا حسين؟ شو شفت؟ داخل شوف اسمها الكامل. اللي اسمه نوعه. دل. دل يا ضياء ما قلت لك. ادم ادم boy ممكن تاخذ كابيتاو وتحرق. هلا هو راكب على كمبيوتري. okay nice. بس ما اعرف كيف ليش مو شغال يعني. اعتقد لازم تسوي له تعريف صح؟ عرف ال hard disk. انت لا تحكي عن اثنين وجاي تركب واحد ثالث. لا الثاني هذا اللي ركبته. انت ركبت. هلا لازم اعرفه صح عشان يبين عندي بال This PC. وصلته وكل شيء؟ Yeah I did. Okay ما طلع عندك انه موجود؟ شكرا جلال منور. هلا شفته. بس ال1 تيرا اللي انا اصلا اعتقد لازم اعرفه صح؟ المفروض او حاول انت وفاتح PC تشيله وتحطه مرة زي ما حاولت. اعتقد تعريف طلع تعريف. لا ترفع. شوف شو اجمل شخصيتين في season واحد. والله شو؟ انا بقول موزي وجدلك. في يعني مو انه ازبل، مو زبالة، بس يعني اضعف او ما له فايدة عنه. وفايدة الفايدة بتاعت موزي حلوة، بس يعني 10 seconds. انا احلى. حلوين صبي اش حلوين والله. 5 seconds to go. في glitch عندي بيا صبي اش هلا هيك ماسكين اش كان عم تدعي قران. Your mission is to locate and رياض يا defuse عمي. the bomb. تضرب على اي The شيء. diffuser is no longer in your possession. The diffuser has been secured. لا في يا عمي، حي يا عمي، هذا بيعرف ناس هيك بالحقيقة وبيقعد يتخرفن كثير ضرب حيرة. ضرب ما بعرف كيف بنات ما بيعرفوك انت بيحبوا يتعرفوا عليك اصلا. بس كويس. ليش بدي انا عم بساوي معك بطلها ولا اخذ ولا كم؟ My device is ready. شيء. What the fuck? Time to tickle some هذا tar. اهم شيء جمع، ها؟ One behind down. Bomb has been located. One in the middle. شباب ادم. حاول. سميرة ادم سميرة. صوت. افتح لك 10 احلى ماشي؟ يعني واحد. بسرعة. لا الميرا عندي. انجر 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 انجر. ممكن تلبس مقعد يميرة. مات. يلا يلا. You located a bomb. Plant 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 plant. Device is set. مين صار لي ال kill؟ اقرب له. كمان. OpFor neutralized. Mission ليه successful. ما عندي diffuser؟ انا اخذ لك. Sorry guys. شو عم تسوي؟ عاملك برام نص ال hallway؟ منو بناوم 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 حرام نخسر الدور. نعم بناوم بناوم بناوم. بس طبعا انا ما كنت موجود اول كم round، جيت كريتكم هذا كل مرة، هذا ها كل مرة. شو حسين ما عم تلعب fork knife؟ اجي واكريكم، اجي واكريكم، اجي واكريكم. يا حسين يا brother، يا رب اعمل mute. لك شو هايدا شو هايدا شو هايدا يا حسين، شو هايدا يا حسين، شو هايدا يا حسين. حسين حسين. Steal W E ولا A بسرعة اسرع يعني. شو هي؟ Steal سرق W E ولا A؟ ضياء. لا double E، double E. ضياء متأكد بس. شو هذا مو سيلز هي steals. Double E. ضياء. Secure the bombs. خلاص بطل بدي. 말보다는 행동이지. والله ضياء متأكد ما Be advised, OpFor has found a bomb. هو مو خسرنا احنا هون، لازم ناخذ تحت. خسرنا، انت خسرنا هون، خسرنا هون صح. Bomb location معك has حق. been compromised. بس خسرتوا ادم كمان بيلعب، هلا صار ادم بيلعب. صح بدل ما كان موجود. بدنا spawn kill، بدنا spawn kill، وين في spawn kill يا زلمة؟ ضياء ال steal كده 10 seconds left.